بسم الله والصلاة والسلام على حبيب الله. مرحبا بكم في كويزين سميحة. جيتكم اليوم بوصفة زيت زيتون والكرموس. كما تعرفوا فوائد تاعهم عظيمة. كما يما كانت دير زيت زيتون داخل البلاره تاع الزجاج وتزيد لنا حبات تاع كرموس اليابس وتقول لنا كي تنوضوا على الفجر كلوا حبه، يعني على الفراغ. فيها فوائد عظيمه. هاد الوصفة على بالي كامل تعرفوها، لكن الوصفة اللي جيتكم اليوم بها شوية مختلفة على الوصفة اللي ذكرتها، اللي هي فيها الثوم ومليحة بزاف للسعلة، خاصة لهادوك اللي ينوضوا الصباح وينوضوا تحكمهم السعلة. كي يداوموا عليها ان شاء الله راح تروح لهم كامل عن تجربة، يعني جربها بابا ولقى عليها الحمد لله. والسيد اللي عطلنا لاغوسات هديه قالك مليحه تاني للقلب بزاف بزاف. على بالي طولت عليكم، هيا نبداو في الوصفه. اول حاجه راح نمسح كامل الكرموس اليابس تاعي ونحيلو هذاك الراس اللي فيه، نحلو نحط فيه الثوم، ومن بعد راح نفورو برك حتى يولي لي كيما راكم تشوفوا فيه طري. انا ما صورتش المرحله الاولى لانه كي لحقت لقيت ما ديجا بدات فيه. من بعد نرحيهم ونضيف عليهم زيت زيتون، يعني كميه اللي حبيتيها ضيفيها، ما كاش يعني مقدار باين. راح نرحيهم وراح نتحصل على خليط طري ما شاء الله. نحطوهم في بلارات تاع الزجاج، يعني نحط كميه ونضيف زيت زيتون اللي رحيت فيه ولا زيت زيتون اللي كان عندي كيما راكم تشوفوا في الصوره. راح نضيف هذاك الزيت كيما قلت، ونزيد نضيف الكرموس اليابس بهذه الطريقه. راح نضيف الكميه الاخرى حتى قريب نلحق للاخير. نخلي شويه، مانيش حنعمرها كامل لانه من الفوق راح نحط شويه زيت زيتون ونغلقها وندير كل واحد باللاره ديالو. وكي ينوض الصباح على الفجر واحد ياكل مغرفه صغيره على الفراغ. هذه هي الوصفه تاع اليوم، نتمنى انكم تطبقوها وتداوموا عليها، وربي يجعل الشفاء ان شاء الله لكل واحد. نتلاقاو ان شاء الله فيديو قادم من ذاك الوقت. هلاو في روحكم، سلام.